معقودة تاع ناس الغرب بطريقة سهلة. كمية تاع البطاطا اللي كنت فورتها، كمية تاع توابل الدجاج، شوية تاع زعفران، شوية تاع مكعب مرق الدجاج ولا الملح كيما حبيتو. ندير هنايا فص تاع الثوم، عندي ايضا شوية تاع القزبر. نجيب طبسي نحطه، ندو كمية تاع البطاطا، ها هي الفارينه، نرمد هاد المعقوده تاعنا في الفارينه ونغطسها في البيض ونقليها. لكن الاسرار نجاح المعقوده خليها تجمد قبل ما تقليها. صحيح بهذه الطريقة في الطبسي حطيها في المجمد، من بعد غطسيها في البيض وقليها.